السيارة مش راح تفتح، مجلدة كلها. صار لي ساعة بدي افتح الباب، مش راضي يفتح. شوف الجليد، مش راضي. شلون بدي افوت على السيارة؟ الله يلعن روح حافظ اسد، الله يلعن روح القائد الخالد ابو باسل النجس وابنه اللي انجس انيسة، يلعنها هالخلفة، لان بسببهم وجينا لهون احنا. ولا اني شو جاي اسوي هون؟ دب قطبي اني فايكنج؟ شلون مانيش عارف. ها، بدي اروح اشتري اكل، بدي اروح اشتري لي شوية اغراض. طلع الدنيا برا. هذا اليوم هيك صيف، هاي هيك صيف معلم. شوف القحيط، هاي هيك ما في ثلج يعني، بس ما يكونش في ثلج دفعة قحيط. طلعت الدنيا كلها مثلجة. شلون هسه احنا بدنا نروح نجيب اغراض؟ ثمي من جوا يبس. الله يلعن حافظ علي سليمان الاسد بقبره، ويلعن كل هالحمولة. لو انه سقط من 2011 احنا بنيجي لهون. شلون بدي افتح السيارة؟ عن ابو العيشة السوداء.